عطاك انت راسك ومخك و le corps ديالك، وعطاني انا حتى انا ديالي، وهذاك ديالو وهذاك ديالو. علاش؟ باش كل واحد يدير اللي بغا. كما كاين الكباري، كاين الجامع، كاين الوسط خاوي، سوقك هذاك، ديري اللي بغيتي. الا الله سبحانه فرق الريوس باش ترتاح. علاش غادي تجي انت تصدعيني ولا نجي انا نصدعك ولا نجي انا نقول لك لا ما كذا ولا لا ما ديريش ولا لا ما تفعليش ولا لا؟ صافي، عيش الحياة كيف ما هي والرزاق الله، واللي مكتبه من عند مولانا الكريم مرحبا بها. لا، هذا ما سميتوش اللامبالاة، هذا سميتو كتشري راحة راسك، ماشي اللامبالاة. شريتي راحة راسك بهاد l'attitude اللي عندك ولا خلقات لك مشاكل؟ شوفي، هي خلقات مشاكل وفي نفس الوقت شريت بها راحتي. ملي ما كتسوقيش لشي حاجة وكديري داكشي اللي كيقول لك راسك وداكشي اللي انت مقتنعة به بينك وبين نفسك وبينك وبين ديك العائلة الصغيرة اللي معاك في الدار وبينك وبين الله، je m'en fous، خلي اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. مادام ما كيدق عليا حتى واحد، ما كيقول لي اش خاصك ولا اش بغيتي. حنا داز واحد العيد الكبير ما عيدناش، وحنا كان با الله يرحمه كان كيعطي الحواله للناس، كان كيصدق الحواله. ها هما دوك الناس اللي.